عندنا شقة بمنطقة عين الشق قرب شارع القدس وقرب شارع الدوحة. المساحة ديالها 113 متر، كتواجد في الطابق السفلي. كاع الشقق اللي كتكون في الطابق السفلي الان، كاع الشقق الجديدة كنلقاوهم دائما كيكونوا مرتفعين شوية. مثلا هاد الشقة غادي تلقى 5 الى 6 ديال الدرجات، هذا كتلقى الشقة اللي في الطابق السفلي. كذلك عندك مصعد زائد مرآب، يعني عندك البلاصة ديالك في ال parking، وهذا شيء ممتاز. كذلك بالنسبة للسطح عندك بلاصتك في السطح، ممكن تستعمل المصعد باش تطلع للسطح. عدد السكان قليل في هذه الشقة، مثلا انت في الشقة في الطابق السفلي انت بوحدك في هذا الطابق، لان الشقة فيها 113 متر. كما كنشوفوا الشقة كتجي finition ممتازة ورائعة. بالنسبة لعدد السكان كل طابق فيه شقتين فقط. كما كنشوفوا هذا هو المطبخ ديال هذه الشقة، كتجينا ب la cour، صراحة la cour كبير دير فيه اللي بغيتي. هاد la cour من الافضل تخليو هاد la cour مفتوح، تحتاجوه مثلا في عيد الكبير، عندك الشمس تنشر فيه. كذلك عندك الحق في السطح، طلع تنشر في السطح. صراحة هاد la cour دائما كيعطي واحد الجمالية للشقق وكيخليك تستغل المساحة اكثر في هاد الشقة. كما كنشوفوا باقي الغرف الخاصة بهاد الشقة. وبالنسبة لحي الفتح هو جا في مكان رائع، المنطقة ديال عين الشق صراحة منطقة ممتازة، خصوصا مناطق حي الفتح، حي الشريفة. وحي الفتح بالضبط جا ملاصق مع حي شريفه، راه معروف ال marché ديال حي الشريفة وقريب. وهذا الحي الفتح جا داير بالفيلات، والمكان ديالو صراحة استراتيجي ممتاز، قريب لجميع الاماكن. كما كنشوفوا الغرف كتجينا بالبلاكار من النوع الممتاز. صراحة هاد الشقة ما عندك ما تزيد فيها بتاتا. كما قلت لكم هاد الحي ديال حي الفتح هو حي ممتاز، ودائما كنحاولوا نجيبوا لكم الشقق بمساحات صغيرة. اول مرة كنحطوا لكم شقه بمساحة كبيرة، مساحة 113 متر. بالنسبة لرقم التواصل غنخلي لكم رقم الواتساب الخاص بنا اذا اردت هذه الشقة. كيقول صاحب هذه الشقة المقاول سعر المتر الواحد هو 13500 درهم للمتر الواحد الخاص بهذه الشقة. كما كنشوف، كما قلت لكم ناخذ الاطلاله ديال الحي، اغلب البنايات اللي كاينين هنا بنايات جديدة. الشقة جات في حي ممتاز، وكما كتلاحظوا على ان الشقة جات مرتفعة، يعني في المنطقة ديالها ممتازة جدا. بالنسبة للناس اللي عندها اي عقار وبغات تروجو بغات تبيعو، تواصل معنا عبر الواتساب الظاهر في الشاشة، او كتبحث على بعض الشقق فمرحبا بكم. كما كنشوفوا هذه هي الدخلة ديال العمارة. الحي نحاول نعطيكم صوره من على برا. كما كنشوفوا هذا هي العمارة من برا، صراحة ال finition ديالها رائعة وممتازة. اللي عنده اي تساؤل تواصل معنا عبر الواتساب. من افضل حاولوا تراسلونا عبر الواتساب عبر الرسائل لكي نتواصل معكم. شكرا.